لورغانيزاسيون خدمت بور لوماج د خالي احمد باكوري. خالي احمد باكوري سي السكرتير جينيرال د لا ام سي بي اللي ندير الذي ذنا مثل مي قاعد لا سينكيام ايديسيون يسعى امالاز يتوفى تسمى اون روندي اوماج لا سينكيام ديال لا سيزيام ايديسيون يناير اسا ميموار تسمى كون مي جادي لندي الذي ذنا غاس كاساينين لوماجينس نسمي ماراثون نديت كل تدويلت انت اون اميليوراسيون تدوى عليها البوزيتيف هذا اللي شنو ولا ماسك سايني شنو اميليوراسيون بزاف زرا حاجه ديفوندي جديد عندنا كشميت نتاع على شنو ماراثون ولا كوينس على فان لا كومبيتيسيون يفرض بوزيتيف سويت على كل من الشعب انسي كو دي بارتيسيبون شي لي زانفيتي تسمع دايني كاع يعني لورغانيزاسيون جينيرال سي اون غروند ريوسيت زعما دايني نحقق ان نيفو تري اكسبتابل à l'organisation. On est vraiment une organisation parfaite و باش نحقق كاينه سي غراس à la contribution de tout le monde. الغاشي دونك نموبيليزي سيمي ماراثون ماشي سمانه نا 15 يوم نا 20 يوم صافي 3 شهور يا ديجا من تبريباري سيمي ماراثون يناير دونك تاع ماشي ديال الحاجه اكس سهلا ان سيمي ماراثون سورتو ماديلي انترناسيونال يفو اديلين بوكو دو مويان باش غادي ننجح سيمي ماراثون يناير لو كان كون دينيغ بلي لو جور دو لا كومبيتيسيون ونا موبيليزي اكثر من 600 بيرسون سي خدامين لي زوفيسيال لي زورغانيزاتور و سيتي غير السيرفيس لا سونتي لا بروتيكسيون سيفيل سيرفيس سيكوريتي دونك شو الزرع كي سي اون اورغانيزاسيون يعني بارفيت سور تو لي بلان. La première, la deuxième et la troisième, ça a été des semi-marathons nationaux. Mais on a pensé pourquoi ne pas réaliser un semi-marathon international. En invitant, c'est-à-dire des athlètes d'un niveau, c'est-à-dire mondial. La concurrence, elle est rude, mais importante. En même temps, on a des athlètes, ils sont jeunes, ils sont excellents. de
سيمي ماراثون الكليان ماشي كان يعني نخدم دون الكادر يعني سبورتيف الا دان التوريزم داغن نوبلي با بلي دونك لي زاتليت ديمارين لا نوفيل فيل وهذا لينا لونسيان فيل واحد دانا عادين بار لا كورنيش اكسيتيرا سيدي على القادر كلش و ميم طون داغن نخدم دانا نخدم لي طبالون نخدم دونك لي كلو نخدم كلش دونك محسوب شغل سيتي ان فيستيفال دونك كاين نتوشي كلش نتوشي محسوب لا توت لي كوش لا دو لا سوسيتي سور تو لي بلان دونك سيتي اون فيت à Bijaya le 1er mai c'était une fête candidat toute la population de Biaïd de mobiliser sur les marathons. Une semaine avant العباد هضرن القهاوي هضرن بارتو هضرن تاع الساليني كومون سيمي ماراثون ايا نزر سيمي ماراثون زعما كينيا لي ماروكان لي تونيزيان اكسيتيرا لا نكراو في نضو فامي ولد الخالات نصنع برا فرجان يعجبسن الحال يعجبسن لنا غد شكاني ان شاء الله يفو يعيش سيمي ماراثون كاين الدلاله اللي دوسانت كان كتدويل تسويس 6 سيمي ماراثون انترناسيونال في مدينه بكاير يوثق 3027 الى الدلال دوسانت كل ثما نتمورت انسيك 5 تمورات برانيين اللي دوسانت كانت داير كاش لا تونس المروك المروك فرنسا كينيا واحد اليتريا واذا كاين واحد تمورتنا الجزائر اللي كان سيمي ماراثون يعني ونقد 37 الولايات اللي بسنت كاين الولايات هي قاشوا الناس 48 غيوانين لا ولايين بكاير نزرب باللي لا بارتيسيباسيون وفريداينيا اخير انت داكني يقعدان يعني سو البلون يعني دو كاليتي سي دي زاتليت العاليه سعد ان بون Vous savez bien que les athlètes eux-mêmes, les athlètes étrangers, surtout l'athlète kenyan, la première chose la première observation qu'il a fait, c'est qu'il a félicité la sécurité. Vous savez bien que le règlement de la Fédération internationale d'athlétisme exige la fermeture totale de l'itinéraire. Donc, l'acheminement de toute cette organisation-là, c'est dans notre plan à l'avenir, c'est de l'inscrire le programme de l'IAF. شو نخدم الكنية دونك في لا جون كاتيجوري نديفيزيت اون دو نخدم لي مينيم في نخدم لي مينيم غارسون نخدم لي كادي لي كادات دونك لي 97 واحد لي 96 سي دي مينيم لي 94 لي 95 سي دي كادي On a une course populaire اللي كيقولوا لنا كتداو 17 سنه هذاك السنه سي دي مينيم كادي اللي كيقولوا 94 95 96 97 على سنين كورس بوبيلار من 3 كيلومتر les catégories, on a 18 à 30, 31 à 40, 41 à 50, 51 à 55, 56 et plus. وإذا كاين يعني دي كاتيجوري كتكمل في الماراثون واحد لي زاس سي البلاطو مونديال. Donc au mois, une fois, donc une demi-journée,
la population ديال وموا كاع لي فوتور نسان et l'environnement كلش. منا العباد الكل خدمين سبور تيديت كبريد ولاش البيروس لاسونسور الطوموبيل نكني ماتيني سون فاتور نوفا بليك العباد بور اون باكات دو بان دي دم طوموبيليست. C'est vrai, effectivement, l'organisation technique de la 6e édition ça a été, je dirais, à 98% parfaite. Tout ça, il a fallu multiplier plusieurs réunions de coordination avec le corps arbitral de la compétition, avec les commissions NATON, la commission médicale notamment, la commission matérielle. C'est ce qui a fait la réussite de cette organisation. بالمرتبة الأولى، المرتبة الثانية العصري. بصراحه الحمد لله راني سعيد بالفوز هذا وكنشكر مدينه الجزائر ديالها اللي في مستوى كان في مستوى عالي. الحمد لله السنه المقبله حصلت على الرتبه الثانيه وهذه السنه هذه حصلت على الرتبه الاولى. 25 مليون لعبد الله طغرة من أمازيغ المغرب.
السباق فهو كان سباق جد سريع، وكانت منافسه قويه من طرف العداء المغاربه والعداء الكينيين وخاصه العداء الجزائريين امثال مدير عكود. والحمد لله الرتبه الثانيه اليوم نظرا للتاخر ديالي واحتلال الصف الثاني لانني مصاب في الكاحل اليسر ديال رجلي اليسرى ديالي. والحمد لله انا جد سعيد لانني احتلت الرتبه الثانيه، وتنشكر جميع الجمهور الرياضي لمدينه بجايه والجمهور الرياضي الجزائري خاصه. المرتبة الثانية عبد الرحيم العصري. نجيب قادم الى المغرب، اول مشاركه ديالي في الماراثون الجايه، فنحن نستلك الرتبه الثالثه. انا جد سعيد بهذه المناسبه هذه، كنبغي نشكر كل الفعاليات اللي ساهمت في هذا السباق هذا، فهو تنظيم جيد وانا جد سعيد بتحقيق هذه النتيجه الرتبه الثالثه. المرتبة الثالثة عادت للرياضي القادي نجيم من المغرب، بطل المغرب في العدو الرويسي 2011. الرابعة ابن ولاية بجاية عكون خضير ثقة حارة. حضرت دورة السادسة لنصف الماراثون الدولي لمدينة بجاية، عادت للمغربية ساحلي بشرى. مبروك. بسم الله على شباب ولاية بجاية، على بالكم السمانه اللي فاتت درنا بطوله وطنيه لنصف الماراثون، سيبو على صافي مازال شويه عيانه، صافي يعني تهموا يعني والف الماراثون تاع بجاية، صافي قلت اوبليجي نجري. Donc l'organisation est bien réussie. Heureusement, il n'y a aucun incident. Et tous les participants ont été satisfaits. كنت ولد هنا كنت ولد لعبة سي اون ريوسيت dans tous les domaines, soit l'organisation, soit l'effectif, soit la qualité des athlètes et même toutes les couches de la société de la France, les malades de plateau mondial, les médaillons, les handisports, les non-voyants, les militaires, la police, la protection civile. يمكن يعني نتكلموا في سميتها شي ماراثونيين كل يوم كيديروا ساعه، يوم يسد كوهران، يوم يسد الاضرار، يوم يسد غيوانين تدرين لولان الكايد باش غادي تصنع فرحان السيمين لي 16 édition من سيمي ماراثون انترناسيونال في مدينه الكايد. Étant donné que le semi-marathon est arrivé à c'est le plus grand d'Algérie actuellement, parce que rassembler 4000 athlètes,
c'est très important. Donc c'est le plus grand semi-marathon d'Algérie. Et on souhaiterait que les entreprises, qu'elles soient étatiques ou privées, puissent nous donner un coup de main.